السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. مرحبا بكم في فيديو جديد تحت عنوان كيف يمكنك إصلاح فلاشة ال USB التالفة. فكما تشاهدون الآن عندي عدة فلاشات، كل فلاشة منهم بها مشكل مختلف عن الأخرى. فهذه مثلا فهي تظهر بدون إظهار حجم الذاكرة، وهذه فهي تتصل وتنفصل عن الجهاز في نفس الوقت. لهذا يصعب علي أن أجد لها حل، لأنه في الغالب مشكل يرتبط بالهاردوير وليس بالسوفتوير. أما هذه فمشكلها مثل هذه المشكل، لا يظهر حجم الذاكرة بها. أما هذه فهي 8 جيجا بايت، لكنها تظهر بأن حجم الذاكرة الخاص بها هو 32 ميجا بايت. أما هاتان فهما واحدة فيهما صالحة، سأقوم بنسخ الفريم ورك من الصالحة لأعيد نسخه في المعطوبة. بهذا سنبدأ الفيديو الخاص بنا وفرجة ممتعة. أولا ما سنحتاجه هو هذا الموقع الرائع صراحة. وموقع كل ما يحتاج منك هو أن تعطيه ال VID وال PID الخاص بالفلاشة، وهو سيبحث لك عن الفريم ورك الخاص بها، وسيمكنك من تحميله وإعادة تركيبه على الفلاشة. على بركة الله فلننطلق. إذن السؤال الذي يطرح نفسه هنا هو كيف يمكنني الحصول على ال VID وال PID الخاص بهذه الفلاشة. وهناك طريقتان: طريقة يدوية. الطريقة الأولى وهي الطريقة اليدوية، عن كيف يمكننا الحصول على ال PID وال VID. كل ما سنفعله هو الذهاب إلى الران. سنقوم بكتابة div mgt بمعنى device management، ثم سنتجه إلى Universal Serial Bus Controller، ثم سنذهب إلى USB Mass Storage Device، ثم سنتوجه إلى Detail، ثم Device Instance Path، ثم سنحصل على ال VID وال PID الخاص بها. أما الطريقة الثانية فهناك أداتين صغيرتين. لدينا الأداة الأولى هي Get Flash Information. كل ما سنفعله الآن هو الضغط على Get USB Flash Drive Information، وننتظر بضع ثواني ليتم استخراج المعلومات، ونرى هنا المعلومات الخاصة بالفلاشة، ال VID وال PID، وكذلك بالنسبة إلى الفندر الخاص بها، وكل المعلومات المتعلقة بها. وكذلك لدينا أداة أخرى وهي Chip Genius، فهي تعطيك معلومات دقيقة كذلك عن هذه ال USB. سننتظر قليلا. فها نحن هنا حصلنا على المعلومات الخاصة بالفلاشة الخاصة بنا، وهنا نلاحظ بأنه لدينا نفس ال VID وال PID اللذان حصلنا عليهما بالطريقة اليدوية ثم بالاعتماد على هذا البروغرام. الموقع بالنسبة ال PID كان هو 6387. قم بعملية البحث، ثم سنبحث عن الستوراج، فهي تابعة للكور. نبحث عن 16 جيجا بايت.
نأخذ ال VID وال PID 6387 نضعهما هنا، ثم نقوم بعملية البحث. ولنحصر مجال البحث نقوم كذلك بالبحث عن الكنترولر بارت نمبر. نقوم بالبحث عن هذا هنا كنترول F ثم V، ثم سنرى ال ESP المتوافقة معها، فهو الفندر شيب كما نرى هنا، فهو يحدد لك المصنع لها، فهي تابعة لآلكور. إذا نقوم بالبحث، إما أن نأخذ هذا الفرام وورك من هنا، أو نضيف البحث مع ستوراج آلكور توشيبا نبحث. ففي بعض الأحيان تقوم بتحميل عدة فرام ووركات ولا يشتغل إلا واحد منها، لهذا سنجرب هذا كيف سنقوم بتحميله. هنا يعطينا product Alcor، ليس هذا. نقوم بأخذ هذا كامل، ثم نبحث عن GT. كم من GT لدينا؟ GT Alcor توشيبا، ليست توشيبا وإنما فيليبس. سنبحث هل هناك فيليبس، ليس هناك فيليبس، لهذا سنكتفي بالبحث عن أو الطريقة التي أفضلها هي أن آخذ هذا الرقم ولا أتوجه إلى هذا الموقع، بل أقوم بهذه العملية. أبحث بطريقة مباشرة على محرك البحث، فهو يعطيني عدة مواقع توفر نفس الخدمة التي يوفرها iFlash. سأقوم بفتح هذه المواقع الثلاثة الأولى، ثم أرى هنا سأقوم بتحميل هذا الفريمورك. قوم بفتحه. هذا هو الملف الذي قمنا بتحميله، ثم سأتوجه إلى Alcor MP. إذا لاحظتم فإن الجهاز أصبح بطيء بعد أن ركبنا فلاشة ال USB عليه. هذا كذلك من المشاكل التي تتسبب فيها الفلاشات المعطوبة. هذا انتهينا منه. فكما تشاهدون الآن هذه هي المعلومات الخاصة بالفلاشة الخاصة بنا. سنضغط هنا ثم Start، ثم سننتظر. يتم الآن التحقق من الفلاش. والآن سأقوم بتسريع الفيديو لكي لا أطيل عليكم فيه. فهنا نرى أن العملية ستبتدئ في الساعة 11:36 وستنتهي في هذا التوقيت الذي يظهر في الشاشة أمامكم.
بعملية فورمات لل USB، وبهذا سنتأكد من أن ال USB هي نفسها التي قمنا بالعمل عليها. سنعيدها في البورت ال USB، ثم سنرى هل ال PID وال VID يتطابقان مع اللذان بحثنا عنهما. ال VID هو 058F وال PID هو 6387. نرى هل تم إصلاحها. تجه إلى ال USB. ها هي كما نلاحظ تمت معالجة ال USB. سنقوم مثلا بوضع أي مثلا بروجرام أو أي شيء. مثلا سنضع هذا على سبيل التجربة لنرى هل ستقوم سنرى عملية النسخ بكم تتم عملية النسخ. بالنسبة للسرعة هي سرعة جيدة. الآن سنتأكد هل يتم إتلاف الملفات بعد نسخها على الفلاشة. إذا تكون تتلفها فقد تم بنجاح إصلاح ال USB وصارت جاهزة للاستعمال. وسنتأكد من أن الملف الذي تم نسخه لم يتلف. ها هو ذا، إنه لم يتلف الملف. وسنقوم بإعادة لصقه هنا، وسنرى عملية النسخ. السرعة 20 ميجا بايت بار سكند. إذن ال USB شغال جيدا. وبهذا نكون قد أنهينا هذا الفيديو، وأرجو أن أكون قد وضعت وبهذا نكون قد أنهينا الفيديو الخاص بنا، ونلتقيكم في فيديو آخر إن شاء الله ومع موضوع آخر. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.